مرة بالكراج رجعت لورا على البك هيك ما ادري سحقت لي كيس طحين لواحد. الواحد راح اسولف لكم قصته شنو هو. الواحد شاتل من زمان، شاتل كتلوا له فرس شايب كبير، كتلوا فرسه، ومن كتلوا فرسه كتل عليها اربعة. ليش تكتلون افرسي يبا؟ بالعباس كون اذبحكم. قالوا له ابويا نفصلها، قال لا بالعباس كون اذبحكم، وذبح عليها اربعة. شال من محافظة، هو بدو شال من محافظة، وين اجى؟ عندنا، نزل بديرتنا. المهم دعمت الطحينه مالته، دعمتها، نزلت لقيته هو. حقي. قال يبا عم انت ما اشوف اثول. قلت له لا والله عمي بس ما ادري بيها، والله ما ادري بكيس الطحين، انشق هسه كيس الطحين. قلت له فدوه. قال يبا فدوه شنو فدوه؟ تسحق طحينه وتقول له فدوه؟ قلت له صدق كذب كأنك على طحينه، اجيب لك كيس، تريد فلوس اعطيك فلوسه. قال يبا انا بجدي منك، انا اريد طحينتي. قلت له كأنك على الطحينه، هسه راح اجيب لك كيس احسن منها. قال لا يبا لا بالعباس انا اريد هذا كيسي هذا. قال قلت له هذا حجي متبدى من عنده بالقاع وتوسخ. زين ليش ما اخذ انا الباقي هذا ضال بالكيس، اخذ انا واعطيك فلوسه. قال لا بالعباس اريد طحينتي، طحينتك اروح اجيب لك كيس طحين احسن من عندها. قال لا لا يبا انا ما اريد، اريد جزاك الله خير رايتك سوداء، انا اريد أن هذا الكيس. قلت خلنا نطلع العرف وياه. قلت له حجي تذكر من كنا عرب وياك بالبر بالثمانينات؟ قال يبا كلاب الله هواي كانت بالبر. خير ان شاء الله. قلت له حجي انا ابن فلان. قال يبا كان تبنى وزير. لك هاي شلون شغله سالفة داتشه. قلت له لا حجي بس عود انا اطلع العرف وياك شو القضية، هو ترى كيس طحين هسه طلع المقوار من حدر السترة. حجي صلي على محمد، والله اجيب لك كيس احسن من هذا. زين اجيب لك كياس اثنين، انا اريد كيسي. قلت له كيسك هذا يلا اعطيك اياه هذا. قال هذا يلا. قلت له هسه لمنا واعطيك اياه. قال يبا هذا تلمه كله وسخ. حجي والله احتاريت وياك، يعني اقول لك هذا لا ترضى، اقول لك اجيب لك. قال يبا انا اريد طحينتي. ويا يوم الله راد ينقذني، اجا واحد من الخضاره، اجا قال حجي صل على محمد شنو هاي، ترى رجال كبير عيب عليك، شنو كله كيس طحينه يابا، نجيب لك فالولد يجيب لك كيس طحين. قال يبا انا طلبتك الفراضه. قال حجي شنو طلبت الفراضه؟ انت بالي الولد على من بالي هو بتجيب لك كيس طحين شنو عجيبة. قال يبا تروح روح منا مدقدق عاقرب ومدقدق لي يابا انت واحد مبين عليك فارغ. قال ابن معيد مو رجال شايب انت، والله عيب عليك، واحد معيدي والوسخ واصل لذانك، والله عيب عليك، لو مو شايب وبعرضي ابصلك. قال يبا انت تبسطني خويا، نقده بالمقوار ذبه شومه منمس ولا تحرك، طوب طاح بالمكان. وانا من نقده بالمقوار قلت لاصت وعباد الله شيتت عليه. الشايب حط ظهره على سيارة وقام ياهل يجي صكه بالمقوار، ياهل يجي صكه بالمقوار يذبه شومه. قال يو الشرطة الدولة تموا علينا، شو يريد هو؟ قال يقول للشرطة يبا انا اريد انا اسلقه، هذا اسلوقي انا، بس اعطوني هذا اسلوقي يا ابو السيارة علي انا. قالوا انت شو مسوي ويا ابو الشرطة؟ قلت طبعا ما لا متلاقى وياه ولا مسوي وياه شيء. المهم خويا خذوني. قال القاضي شنو سالفتكم؟ قال هو قبل ارتكب علينا. قال اسيء القاضي انا رجال شوفنا رجال شايب، وهذا اسلقه رجع على طحينته ودعمها. قلت له يبا ليش ادعم طحينه؟ انا عود مثابة ابوه رجال كبير. قلت له يبا عم انت ما اشوف دعمت طحينه، يبا غلطوا علي والتموا علي، كلها هاي اهل الصراوي التمت علي، ادافع عن روح سيادة القاضي. قالوا مو عيب؟ يقول القاضي مو عيب، رجال كبير، ما اشوف رجال كبير بقد ابوكم. سيادة القاضي بالنسبة لي انا تعاركت، دعمت طحينته وقلت له راح اجيب لك كيس، بس الجماعة تعاركوا وياه. المهم خويا الكل من عندنا هسه انقلبت الايه علينا، طلعت عباد الله كلها بكفاله، وهو من ضمنها هم مكفل. من طلع ايش قال؟ قال والله يا هذا اسلقه يطير يحط اجيبه. قلت شلون طرقع السود هذا وياي، هو كانت له اربعة على فرسه، كان انا راح اسوي لي شيش كباب. المهم خذ فترة قالوا يدور له على شروه رفيجيك، يريد له شروه ليش ياها، انا عندي قاع كبيرة بال 160 دونه. الله جابه، وديت واحد عليه قلت له اخويا روح له، هو صاحبه دوم يروح يمه، قلت له روح له قل له اكو واحد عنده قاع وجيبه وتعالي لي، هو ما عنده البيت قبل طبقه لي بالباب، وانا حتى نتراضى انا وياه. المهم خويا راح له قال له اكو واحد عنده شروه ورخيصه، قال له يبا اخذني عليه، قال له تعال. يا ابن اخويا طبقه طلعت له من براني انا، هو خزرني قال هذا اسلقه، هذا اللي تعارك معي ابن فلان. قلت له يلا حي اهلا وسهلا، تعوفنا من العركسه، تفضل تفضل. قال عمك الوياه، قال عمك يريد له شروه. قلت له نعال ابو الشراويل ابو الجيعان صدق كذي. اخويا طبينا قعدنا. قال بالعباس ما تخلص مني. قلت له لا والعباس اخلص منك، شو القضية؟ قال شلون يبغى تخلص مني؟ تجيب لي كيس، ما اريد كيس. قلت له انت مو تدور شروه؟ قال قلت له هاي قاع عطية الك. وطي القاع اخويا، وذيك السنة سرح بيها وهو وارتاحيت من عنده. انا ما سير عليه بس هو يسير عليه. قلت خاف اروح للغاد يربني، هو كارثة.